نخليك ضاحكة ونخليك فرحانة ألف واحد وصافي عاود وصافي الخي مني من الهضرة ديال هادي دابا صافي طلقتيك دابا كنتسناو غير تجي نصوني ليها صوني ليها شي واش غير طارة هاني مرتاح نتسناو راه وعاد الجن ها طلع خونا ليه صافي فين ما كصنعت لك ما جاوبتيش ها يا لا واقع شوف جا عندي بغيت بغيت نهضر معاك شي حاجه ضروري صافي اجي عندي انا فين هاد البلاصه هاد ايوب في الجرده ديالك تيسير انا حنا في الجرده ديال تيسير صافي رانا حدا الدار هابطي بالزربه ما تعطلاش وهابطي ونقول لك هابطي ونهضر معاك هابطي ونكمل يلا قول لها تجي لابسه باش نمشيو سبيل المهدي اجي لابسه فين نمشيو اجي نمشيو مهدي يلا اجي اجي بلا جبت عب بيجام يلا هبط ها قال لك هبط غير بيجام لا لا ما تقولش لي جيب بيجام اجي لابسه نمشيو مهدي يلا قال لك اجي لابسه نمشيو مهدي يلا ياسر بغي بغيت نهضر معاك وديك الساعه نمشي يلا وصاحبي ما بغيناش نقولوا لها مهدي خصنا نبينوا لها صاحبي ماشي مشكل دابا غنقولوا لها مهدي شوين القولة السبة حنا نتلفوها في كل شيء نديرو لها الطلاميس مزيان هادي صافي مشات تنفراجي لها دراب بنات لا اخي ايوب ناري هاد الشمس هادي قوداتها راه دبراج فيها كما راه بلاصتها ما بيناش كاع صح شي شنو دبراج يلا يلا طال الفيديو تقرب تجي ولا شنو نضربو شي ناسا لا نضربو لهم شي ناسا قطعو في المونتاج ها نخل قطعو في المونتاج نقطعو في المونتاج دابا غتجي اصاحبي ما خصنيش نفرطو تعطل الدار هنايا يا الا تعطل نقطعو في المونتاج المهم الخوت تعطل شويه نقطعو في المونتاج ما يجي الفيديو طويل يا عرفتو راه شي حاجه مشكله راه ما عرفناش الرياكشن ديالها كي داير عاود تا نتسقسى خفا ولا شي لعبه كي ما نمشي للحبس انايا الحبس اخويا انا هذاك راه واحد الطياري باش تسخف بوحدات نعم يا خوتي هاسك شو معانا نسيها في البلان ديال حريك تطن ويلي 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 دبراج فيها هان انا قدامك قاس في الكورس انا السكان هزيد دي انا الشين يلا سرب راهي جاية شوف لا فرطة مخصص فرطة انا بريت ناري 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 اكتعي وراي ده برد عليها لا لا صح لا لا برد عليها قولك يورا دابا بجي ديك شو هذا شعرك شمع شنو شمع على السلام تعطلت تعطلت اهلا وسهلا كيف حالك عزيرا ناسي مزيان الله حافظ تحيتي طيبتي الغدا ولا ما جا روعة بغيت نهضر معاك كلشي كلشي ارتاحي بعدا شوية شوية الهواء شو المهدي؟ نفسرو بعدا هاد البلانة هادا راه عبدو من قبيلة وتي ما عرفتش من نسيت فاري هاد البلانة هادا ديك الساعة هي ماشي شي حاجة ما عرف سمين غانب ده والله ما عارف شدخش فاش والله ما عارف دبا روعة راك عارفاني انا كي داير بالروج ولا عارفاني كان بغيك يا وعارفاني ما نخليكش يا روعة جيت عندي واحد البنت امتى هادشي هادشي مؤخرا ماشي بزاف امتى مؤخرا علاش ما قلتيهاش ليا البارح هو البارح علاش باغي تقولها ليا دابا شنو نقول لك انا اصلا علاش جاي عندك علاش جاي عندك القناطرة باش نهضر معاك في هذا الموضوع هذا وهذا الموضوع بالك عاد باش تقول ليا يلا كمل يلا نهضر معاك في هذا الموضوع وغنمشي بحالك يلا كمل كيفاش شي محال صافي نكمل لك كيفاش فاهم البلان كي داير باش مازال الرب تعصب دابا خصنا نهضروا بروح ما كنتعصبش دابا حيت كان جاتني غريبه باش تهضر معايا بحال هكا انا نجيك نيشان دابا راه ما فيها ما نبقى ندخل ونخرج لك في الهضره باش عندي واحد البنت قالت تفارق مع روعه وانت كبرت
تضحك معايا. اه شديني يا روعه، انا باغي نمشي للغربه، حلمي فيها هيني في ديك البلاد، باغي نمشي ليها. راه قلت لك النهار الاول كعرفاني انا كي داير. صافي جات عندي واحد البنت، لقيت واحد البنت وراك عارفاني انا راه في لقيتي هاد البنت وفين دويتي معاها وفين تهضرت شويه؟ هضرنا انا وياها في انستغرام. اها وثقتي بها؟ قلت لها تجي عندي راه جايه اخيتي موجده كلشي روعه روعه. واش تمشي دا كلشي عيب واش تايق بها واش عاجي وغتمشي؟ واه هي دابا نقولك دابا راه كثر من ديك 3 سيمانات هو تيدوي معاها وثلاث سيمانات. راه ايوب عاود له البلان راه فاش كنت عاود ليه كلشي بالرجوله روعه. ما كاينش زعما شي حاجه فيها الضحك، كنهضر معاك نيسا هادشي راه ما فيهش الضحك راه بالرجوله. راه بنت جايه قلت لها نجي عندك لا ودك ولكن تفارق مع روعه باش ندي. قلت لها واخا فهمتي انت ما كتحملكش ولا ماكش كعرفاني انا غنلقى السبه غنمشي. صابوري قاتي راه مالو يقول لي لا ضروري يقول لي لا راه اي لعبه ندير انا راه نبيع حوايج هذيك البلاد انا راك عارفاني كي داير. اه حوايجك تبيع وما تبيعنيش انا. انت ما بعتكش انا راه ما بغيتش بغيت تكون بعتك وراه ما جيتش نقول لك غنمشي ونخليك انا راه ما بغيتش نبيع. دابا داك الشيء كامل انا اللي انا وياك تضربوني انت بالزره وتقول لي راه واحد الدريه غديني خاصنا نتفارقوا. ماشي شغل تقبليها ولا ما تقبليهاش انا هذيك البلاد. كيفاش تقبليها ولا ما تقبليهاش؟ انا هضرت معاك دابا قلت لك اللي كاين صافي راك كنت روعه روعه باش تدخل الحمام بحال خرج وعرفت انت كتبغيني تقول لي سير عبدو سير ديك البلاد. سمعي سمعي نقول لك سير ولكن واش راه عندو ما راهو عسما عندو ما اي حاجه دايره انا وياك وشوها انا وياك واش باغي الخير لهاد السيد ياك كتبغي سمع سمع راهو واش كتبغي له الخير واش كتبغي له الخير خويا غنمشي نتزوج انا ويخليني انا واش انت بعقلك ايوب واش كتبغي له الخير خويا اللي بغيتو الخير جوي له سير ولد الناس الله يسهل عليك غادي بوراقه يكون غادي بشي حاجه ما يمشيش ويتزوج انا ويخليني باش وراقي باش راه مشكل راه ما بغيتش نمشي ما بغيتش انا راهو نكمل 18 عام هنا مشيت تما انا نكون ضارب نكون صافي نطلع ورقي تما لازم تكبرت انا تما يقبلوني انا صافي هضرت معاك ما تبقايش راه تحمقين دابا انا دابا انا اللي انا وغنمشي راه واخا دابا راه انت اللي خاصك تكون معصب وداير حيت غتمشي انا راه انا راه ما حاملش راسي في هاد اللقطه هذا انا راه واخا نجي نقول لك راه على لا وما نبغيش راكي عارفه دارنا هنايا صافي اي لقطه راه ما تجيش تشاور معاك انا باش ما تقولش هذا خلاني ومشاو حتى بسلامه ما قالهاش ما تقولش لي بسلامه ما تقولهاش لي اصلا انت هاد الهضره ديري جيتي قلتي يقول ما قلتيهاش ليكم انت ما مشيتي دابا انا ما غنطولش معاك انا اللي قلت لك غنجي دابا غنسلم عليك وصافي بغيتي تمشي معايا ما تسلمش عليا انا يا هاد الهضره ديك كون ما قلتيها ليكم انت ما مشيتي كاع درتي راسك درتي داكشي اللي قال لك راسك سير كمل ما خلانيش ضميري نجي نمشي من هكاك راه حشومه راه داكشي راه ديما هضره ما والو ما دوزناش قال لك جاتك عاديه تمشي وانا راه ما فهمتش لا ما هضره ما والو هادي يا عبدو انا قلت لك انا قلت لك راه ماشي انا مضيعه معاك شحال من حاجه في الاخر غتمشي وما تسلمش عليا سمعي روعه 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 سمعي روعه سمعي الله يسهل عليك الناس صافي لك نمشي دابا غالو الخير سمعي روعه سمعي سمعي انك تبغى غالو الخير قول له صافي سير ولد الناس الله يسهل عليك وفاش غادي يرجع ديك الساعه وغيديك سمعي هاد الهضره هادي هو راه باغيك يمشي ما باغيكش يمشي وغيرجع وغيتمشي بعال تما وغاتيجيو الحال مزيان هاد القضيه وعكستي ليا راه غنمشي ما غنوليش نفكر فيك غنمشي في خطره وسير في خطره ما تعاودش تفكر مزيانه سير من دابا دابا شي طريقه غادي غادي سير هادي هادي راه حمقى زعما اش تدوغ راسك بها صافي نمشي بقى دوغ راسك بها كتجي بحال يا عبد الله نسى في حالك زرت تخسر معاك راه انا نسلم ما خليش نسلم عليك ولا زوين راه مشي نتزوج قال دابا عبد الله دابا سمعيني انا اخويا نهضر مع هاد البنت انا نشوف ميساجات نتاكد دابا سمعي انا هو اللي ما بغيتش انا هذا هو البروبليم اللي ما باغيش انا كيفاش هذا هو البروبليم ما بغيتش هاد المشكل هذا روعه عطيني نشوف الميساجات نشوف هاد خيتي سكون شوف الناس ديالها شوف واش بعلوكا شوف واش باغا تخورك انت شنو باغا دير ولا هضرتي معاها غتلقاي المشكل غتلقاي غير فان ديالك وهي داكشي اللي باغا غتوصل له هي باغا تديني غير باش توصل العلاقه ديالك انت وياها ديك تفهمتي باغا ديك انا غنمشي انا ما بغيتش باغي تمشي باغي تمشي باغي تمشي متاكد فيها البلاد كنبغي انايا وغنمشي ليها وبالرجوله انا حاجه واحده اللي غندير معاك دابا هي غندوي معاها نشوف واش بصح هاد الهضره هادي ولا تخورك حيت لان تخورك وترجع لك التخويره ما ترجعش لعندي مش عارفاني مزيانة مزيانة ما عارفاني من تخورك ما ترجعش لعندي والوراق والوراق باينين باينين شفتي فين اللعب شفت ملي تلعب عليك وتبغي تلعب عليك ما ترجعش لعندي انا قلت لك دابا عطيني نشوف ميساجات نشوف هاد الهضره هادي واش كاينه ولا لا كيفاش ميساجات شتي كضحكي عليا عطيني شي دليل انك غادي واش الو انا غادي كيبغي شي حاجه انا غادي راه كنقول باش نعرفك انا غادي في المدينه راه كنقول لك راه 3 سيمانات هو كيتبت في هذا الشيء هذا تنقول لك راه الهضره واصله للعائله مالين الدار دارهم ودارنا راه امي قالت لي ديك البنت هي ديك البنت هي دبر راسك راه ما نعتقش انا بشي لعبه
ماما قالت لك صافي انا غنمشي انا واخا ما صحابك انا نبقى روعه ما عندهم غير حمق راسهم باقي حمق راسهم باقي تغباز هذا خلي الشاي شاي شوف الدرك انا نمشي تتابعك الشمس والقاره قاره في هذه البلاد بغيت نمشي الله يسهلك نبغي لك الخير صافي بغيتي تمشي شي انا غنمشي ما تسلميش لا ما غنسلمش انا اجي تواد معاه روعه تواد تواد خويا ما بغاش نسلم عليك صافي سير نمشي نمشي ولا لا ما غنمشيش معاك انا نمشي ولا اخر نهار نمشي وياك فوجي نمشي وياك حتى هادي دوي نسرعوا نضحكوا مالك راه واش سمني صافي مالك واش عندك هادشي ساهل انا واش كيفاش عندك هادشي ساهل واش حنا دابا كنضحكوا هنايا وكلا واش تتزوج تصايب لك وراك كتمشي تما صافي خويا قلب عليا سمع سمع روعه روعه خليك تكلفط معاك ايوا صافي خويا انت ما عارفش هذا ايوا انا اللي نعرفه اه عبدو تكلفط معاه فهاد الخرجه هذه ويلا لا هضر ديال البراش روعه راه غنمشي راه كنقول لك راه انت ولا تسبعك غاشك لا تقسم ما كان غير ايوا خويا هضر مريض من هذا هذا صحاب انا والله انا الشكلاط راه احمق عليها مع موالف كنضحك معاه راه عليها نهضر معاك بالصحراء ما كنضحكش هادشي ما فيهش الضحك راه بالرجول راه نجيك دابا واش قلت لكم تنضحك انتما اللي كتضحكوا عليا راه ماشي انا ماشي كنضحك ضحكني الهضره ديالك حتى انتيا الناس بحال هادشي هذا كيأكسبتيو في راسهم وتيقولوا الله يسهل عليك انت ضحكتيني بهاد الهضره ديالك بقيت كنلفط معاك هنا واش بقيت كنلفط معاك في الشمس الشمس والطري انا ماشي دبر على راسك الطري انا كنهضر معاك نيت انا راه نمشي غنمشي غنتصرف ايوب ما كنضحكش معاك اخويا الله يسهل عليك ضحكتي بغيت تمشي تديك في الشمس يلا سير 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 اشوفك اجي اجي روعه اجي روعه اجي يا صاحبي اجي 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 نقول لك ويلي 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 ايوا خويا تسرعه تطلق مني اخويا انت باش ما نخسرش اخر نهار نتويا وخا ما عجبوش تخرج معاك غير خليك دابا انت ما فاهمه والو ما خيش فاهمك شو ايوا فاهمني وعارف البلان راه ماشي الخاطر كيجيك شحال مشوها انا وياك شحال واحد عارفني انا وياك في الاخر صافي جاتك فرصه غتمشي وغتخليني انا ياك فين مشوين من مشوين ديزي جاتك عادي حيت انت كتبقى راجل حيت انا دريه وانت كتبقى راجل سجلت هاد الهضره هاد الهضره ما نخليك مالك ناقصه منك حتى حاليا دابا ناقصه منك شي حاجه نديروها بزوج نطلعوا بزوج نمشيو بجوج دابا جا شوف فوق تخليني نمشي كلنا نطلعوا حنا طالعين في كرسي دابا ما شمنيتك ها الشمس والقهره في هذه البلاصه انا جيت عندك باش نمشيو نضربوا شي دويره نفوجوا اخر نهار لي انا وياك راه غنمشي راه ما غاتويش تشوفيني على مده عامين ولا ما عرفتش سير دابا دابا سير يسهل عليك تخسر الهضره تفهم من وضع تفهم من وضع تفهم من وضع مالك يا روى مالك روى مالك مالك عندك روى روى عندك تقعد شي لعبه عندك شي تليفون مالك عندك تقعد شي حاجه مالك واخا ودني روى صافي تفهمت الوضع روى تفهمتي الوضع ياك صافي غيمشي ما بغيتش نمشي ونخليك دير هكا واش منيش اي راه باغي نخليك ضاحكه ونخليك فرحانه الف واحد وصافي عاود وصافي رخي مني من الهضره ديال صافي رخي مني داك شوف انت ما تضربينيش انا باغي نهضر معاك ما بغيتش نضربك انا يا روى ضربني واش انا ما حيت كتعصبي بهاد التفرطات ديالك صافي قولي له الله يسهل عليك اي مشي لتما وراه ما غينساكش واش ما عجبكش هادشي اللي درتي فيا عبدو شوفي سري وقولي له صافي سير خليه يمشي تما يعيش الحياه راه ما حياش ما والو معاك تدي في الشمس دابا وليت ما حياش ما والو معايا لا حياه لك لا حياه لك يا راه ايوا خويا مش تقدري تضحكني واه جاج نجي تضحكني بالهضره ديالك وهادشي ديالك شوف عندك واحد الحاجه عندك واحد الحاجه وسمعني مزيان ما كيدكوش ولا يديو تديك ثقيله وراه ما عرفتش بعد مني هاد المجنونة هادي ما كيمصاوب انت وراه هادشي علاش مبغيتكش انا وبدلت هادشي علاش غنمشي انا برام ليها شي زوال برام ليها شي زوال تعمر راسك ماشي والو باقي ماشي حتى شي حاجه صافي صافي باقي ماشي والو صافي شوف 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 يقولك واحد اسمع راه صافي راه راه صافي هاني عبدو ما يخليك بالله والله يخليك راه غير لا وليش تلاعب انت عارف عبدو يخليك بالروج اجي شوف شوف سمع والله يتغفر والله يتغفر قسما بالله وين نطوبوا عليك شويه
خطش السبان غير شلول الركابي شلول الركابي يا صاحبي خطش السبان غير اش من ليتك والله ما تخفتش لينا فرانك بالجردة عادي ما شران شو التليفون في المحطط لي راهو اه وفي مرة طيش فشي صافي ما كاين والو واش منيت كنشي يا لبلاه المهم اخويا انت من الشوط رباطني كاميرا لا يليش وراي اسكي صاحب لي ندير كاميرا هزك نديرها لا ماشي هادي واش منيت كاميرا لا المهم اخويا سنقول لكم الرجل كيجيك البرانك ما فهمتش بالدوخه بالرجل الاحساس ديالها حسيتي بالدوخه دابا راسك شغال لك راسك شغال في الاول قلت كيضحك معايا شوية مني بدا دارهم وكذا حتى اللي جبد لي دارهم صافي نعرف هاد القضيه فيها راسك كيش قال لك دابا صافي مني جبد لي دارهم ونعرف القضيه يعني يا صافي دابا شويه مع بصح كيهضر مع واحد خيتي هي بس تيق وي ما بصح تيهضر مع الهضره كاينه بصح اسفرش ليها فيك هضرك كاينه والدوات شوف اليوتيوب كاينه هاد الهضره صافي اسكت شويه اصلا غير فان راه الفان كيبقاو فان كاينه بالرجل السم فان كيبقاو غير فان وكنقول لهم هاد المنبر بغينا نضحكوا معاك وسمح لينا واه شوفي عبدو راه ما يخليكش والله ما يخليك اتفق معايا قال لك لا نضرب السور ديال يا ولد الحق واش بغيتي تموتي واه قطع البرانك اشي اشوفي الحاطين اش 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 شيفي مخبي راه واش ديك الشجره اشوفي مخبي 10 ويلي ويلي يلا قول شي كلمه زوينه قول شي كلمه زوينه اللي ضراتني انا قلت شي كلمه زوينه شت ليكم ها زوينه بالنسبه للبرانك هذا اللي اخوتي انا ما كتبتش عليكم انا درت بلاصتي في بلاصه وحسيت بواحد الاحساس اللي عرفت شي كنقول لكم قلبي تقلب ولا صافي لا لا صافي ما عرفتش شنو تقلب تقلب هي روعه بالرجوله فهمتي انا حسيت بها بحال راسها تقال عليا وحسيت بالدوخه كنت قاد ديرها كنت قاد تميلها بوحدها بحال اللي فكرانها كيفاش الثقه وكيفاش الثقه بدات تضرب صافي بدات انا انا صافي سمع بالرجوله اقسم بالله العظيم هذا الله يرزقني بصحتي الا هاد الهضره بصح ديجا كيهضر مع واحد الدري في انستغرام وهاد الهضره اللي شفتها انا في الكونفرساسيون بقات كدور لي ديك الهضره وانا ما كنتش بدوك الميساجات فهمتي بقات كدور وبصح انا كاينه ياك انت كنت شي تما ونخليك لبس شنو اخويا